تعالوا خلاص كلكم. تعالوا انا ما نشوف. اقدر اقول كل واحد باسمه. استاذ عبد المعبود كلكم تعالوا شاركوا. الله يحييكم كلكم تعالوا استاذ عبد المعبود. مبروك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يبارك. مبروك انا استاهل. مبروك استاذي. الله يبارك. انا استاذ. خلاص مبروك. الان الطيره الاستاذيه استاذ سردار عمران واستاذ سردار استاذ منى والحمد لله اخذ الاستاذيه باذن الله على قولتهم بالنظام. الله يوفق ان شاء الله. والف مبروك. مبروك استاذي. مبروك. الله يبارك فيك. مبروك. استاذ عبد الله. خلاص الحين صورة لازم نسوي صورة الحين. خلي صورة. شكرا. الله يبارك فيكم.